بس والله يخافن. شوف علاوي شبهك منو؟ الله هذا الماي هسه نشيت وياهن. جو حار. هو ما يعدل من البساط. شيء. عيدها. تعال تعال عيدها عيدها. اوقف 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 عيدها. شو السالفة؟ افا. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله كله بخير. شباب اليوم جينا لاكبر مدينة حيوانات بتركيا. حشاكم طبعا. حشاكم. ها اهم شيء جايبين ويانا، شوفوا هذا كله 4 كيلوات، ما ادري 6 كيلوات. والله اليوم نونسهم وندلع. اليوم تشوفون انواع الحيوانات بحياتكم يمكن ما شايفينها، بس باليوتيوب يعني مو بالحقيقة. اي والله اليوم الفيديو فد شيء. خليكم ويا الفيديو ومشاهدة ممتعة. شوف نايم نايم المدلول، حلوة نومته. ها؟ يلعب بوبجي البارحة سهران ونايم. هذه نمر. شوف علاج قاعد يسوي، قاعد يطلع بالعظام جامد مجمدهن عبد، مخليهن يومين بالفريزر. قويات كلش قويات. شوف صارت طالب ما تري. والمشكلة يعني أكثرية تكرمون الحيوانات كلها نايمة، ف ما أدري والله واحد شو يسوي ما يدري. شو يسوي علاوي؟ يقعدهم يشممهن. ها؟ هذا واحد طلع. يلا روح شممه. اي روح شمره شممه. ما شممه. علاوي يريد يقعدهن. والله نعم. يلا هذا العظم يلا قعدهن. يلا ولك وين هاي؟ يمك شوفها قمت. تعال اقعد يا معود، تعال. ماجور ابي. شوفوا ابي جاي يطي للذيابه اعظام، بس مو تلعب عليهن. حلو بعد واحد. هذا ياكله كله هو والعظم. بس والله يخافن. شوف هلا شوف شلون يطفر. شوف شلون يطفر. خليهن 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 ياكلن، خليهن يكملن. هذا والله لوتي. شوفها شلون صافن. طبعا مو كان النايمات عبد يهجالهن. قاعدين ذبيت لهن عظام. عبد راح يروح انا عبد. اذن يا هين. اضحك عليه اضحك عليه مثل الساعة. طبعا يا ولد الذيابه ايش قد اذكياء لدرجة، لان هاي من هاي ينتلن، بس يجن ينتلن ويخافن ما يوصلن لهنا ابد. هو تاركن. هذا شكبره هذا مو عدل حقيقي، شبيه بس نايم. هذا شوف هذا شلون مطلع لسانه، شوف هذا شلون مطلع لسانه. لا شنو؟ شوفوا هاي الحية. هاي فار هاي فار. هاي شوف راسه. اكل ساندويتش. لا لا لا، شوف شوف. طب تعال شوف هذا، تعال شوف هذا. شوف هذا مشواره، وينه؟ هذا مشواره. شنو هاي شواربك ولا؟ يحك بباطه. الله. انت شنو ولا؟ ما ادري شنو هذا علاك؟ بس لا هاي ام الكهرباء. يمكن. لا لا مو هي. والله. انت شلون وراك شبي؟ شباب اللي عرف هاي السمكة شو يريد الطي خليه يكتب بالتعاليق. جت على ايدك. شوف هاي ايش كبرها. طلب الله مشي ايدك، مشي ايدك لي فوق. تجي على ايدك. شوف شاربها. تعال تعال شوف هذين الارانب. يا مو ارانب. ارانب والله مو ارانب، نسيت اسمها. هو مثل الفارة بس كبيرة. شوف هالزغرة. شوفوا هذا ما ادري شنو، سبحان الله. لا لا مو خنزير، ما ادري شنو هو، يختلف ما ادري. شوف شكله ما عنده ذيل. ولك قوم. وين يقوم؟ شو يقومه؟ هذاك الغزال. ها شنو؟ سبحان الله. يا ولد عبد ما ادري جاي يسوي. شنو هاي عبد؟ ليش ما اجى؟ يا هل ما اجى وياك؟ ها؟ شنو تحكي ويا المطي؟ لا. ها؟ ويا صاحبي. ويا صاحبك؟ ايه. شو صاحبك غير اني؟ لا لا. يحكي ويا المطي صار له ساعة والمطي صافن عليه. كافي كافي، اطلع اطلع، جايين نتونس، اطلع. عوف التلفون. يا اخي والله خبلنا هالبشر هذا، خبلني يعني. اي تعال خل اراويك البطريق. شوف متابعيني، شوف متابعيني. الله الله الله. شوف متابعيني. متابعيني جد حلوين. I love you. متابعيني. طاب الخير. شلون العزيز؟ علاوي شبهك منو؟ الله هذا الماي هسه مشيت وياهن. جو حار. وما يأذن من البشر؟ شيء. لا شيء يأذن، ما يأذن. شو حالاتهم؟ تعال انزلك من مكان احلى. تعال. بدت انزل علاوي الجوه اشوفه لقينا زرافة. ولا شنو الرقبة؟ تقول رقبة علاوي، علاوي شنو رقبتك؟ والله هسز؟ شنو هاي؟ علاوي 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 الهزة مالتك والله عيدها. تعال تعال عيدها عيدها. اوقف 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 عيدها. شو السالفة؟ افا. شوف هذه ايش قد قريبة. سبحان الله. قدم علاوي القروي ويذهب ويروح ويلعب. تعال منا علاوي. القروي يتقدم، القروي يتقدم. انه بطريق. ويتقدم ويتقدم ويتقدم. بما انه ما شايفين شيء لطيف اليوم. علاوي ملتهي يباوع. شو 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 هاي. يلا علاوي يلا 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 يلا. شباب بس شوفوا شنو. شوف شنو، شوف القطيع اللي جاك. ده شوف القطيع اللي جاك. طبعا شوفوا يا ولد. Bazen buralara kadar öteliyorlar. هاي الزرافه. هذا تشوف الحمار الوحشي يمشي ورا الزرافه. هلا هن هذن امثالك. هو هذا امثالك. هاي امثالي؟ حبيت ذاك انت شوفه جاي يتفرج زينة. هذا زين، هذا نظيف، شوف ايش قد نظيف. هلا وهذا انت. وهذا انت، هذا انت. على الاقل نظيف مو مثلك. علي من هاي ولا؟ لا تطق لا اموتك. علي من هاي؟ علي من هاي؟ انتم تشوفونها بالكاميرا يمكن صغيرة بس هي يعني بالواقع. حفره لاخيه وقع فيها. شوف هذاك علاوي، هذاك طقته سامة ولا كان طقته؟ لك شنو هاي؟ هذا سنجاب؟ لا مو سنجاب. جريدي؟ لا نسيت اسمه. هاي كلها نعرف اسامي بس من اشوف علاوي واتذكر الحيوانات، اقصد من اشوف علاوي وش حلو. ها؟ الشباب لا تتجاوز. اسكت لك. سبحان الله. علاوي هذا اعتقد رفش. لا رقه. رقه؟ اي بس وين اكو رقه كبرها؟ اكو كبار، اكو اكبر. هاي مال البحر. مال البحر عافية. علاوي شوف وين ماد ايدي. شوف وين ماد ايدي. السنة يلا توصل هاي. هو هذا ذاك بيتهم. بس شوفوا المشي هلا وهلا تتكسر. دلوعه دلوعه. صدق الله. صدق حياتي. شباب هذا عبد صار له ساعة كل ما يلقى له حيوان يسولف وياه. يا اخوي جاي تسوي؟ شو جيت هنا؟ ايش عندكم؟ شنو هذا؟ جاي تحكي؟ لا شنو كل ما اسولف ويا جماعتي تجيني؟ والله. شوفوا يا ولد، شوفوا هذا النيل. بالعراق تعالوا شنو وضعنا؟ وقت جيت. شوفوا بس ما بين صاعد فوق ظهرها. ما مبينات. بس انا مو عفتهم بالعراق، شفتهم وجاوا. صعدوا وياك بالطيارة. شباب شوف علاوي القرا هذاك. ما ادري شنو الحيوان. هذا علاوي القروي. هذا بالنص علاوي القروي. علاوي شفت روحك لو لا؟ شفت روحك؟ اي شفت روحي، انا قرد وحيوان ومطي وزرافه وكل شيء. يلا قوم. بعد كل ما قلت لي. ضاج ضاج ضاج، انفعل انفعل. تعال هذا انت، تعال تعال باع منا، تعال. هذا انت الكبير اللي بالنص. لا والله ظلمت القرد. والله ظلمته. عيد القرن اكل وكمل وتعب وتمدد وقعد قعد مثل هذا حاله حاله كل شوية يقعد. كافي تشبهني بكل حيوان، كافي خاطر الكافي. يقول لك هذا فصيلة نادرة يعني قوي. قوي ما له الاسد يدق عليه الاسد. اي عادي انا ادق عليك عادي. يدق عليه الاسد والله. ولا انا ادق عليك ولا غيره. شوف هذوليك مات. نسيت اشوفكم المنظر منه مال الجبل. نسيت انا اشوفكم هذا المنظر مال خشم. او خشمي. الاجواء حلوة والله. والله تمنيتكم وياي، الله يشهد تمنيتكم وياي. يعني هسه شحالاتنا طالعين كل احنا ونمشي. علاوي عنده 175,000 يجون وياه، وانا عندي 44 مثلا 43 44,000 لو 44 لو 43,000. يعني كل احنا نطلع يصيرون بال 230 220,000 واحد ونطلع شحالاتنا. الله ابويا تنترس الحديقة. شباب اللي هنا ينتهي الفيديو مالتنا، ان شاء الله عجبكم، وان شاء الله نسوي لكم جزء ثاني اذا عجبكم ووصلتوا طبعا بنفس المعلومة الوقت. شباب، الحيوانات نصها نايمة، مثل الاسد والنمر والهاي كلها نايمة. اكثريتها الدب، هواي كلش هواية. اذا وصل فيديو 10,000 like نسوي لهم جزء ثاني. اسوي لهم جزء ثاني واجي واصور لهم والله، وابقى لليل على مودكم، ابقى لليل على مود اشوفكم الكل. يلا حبايب اللي هنا ونقول لكم مع السلامة.